خدامين وما عندناش الفلوس، وندخلوا نقصاو هنايا وغنعلقوا. السلام عليكم اخوتي، هادو باغيين يدبروا علينا. ايوه، وما نعقلش عليك، راك بدك مول الماعز، والله ما يتفك معاك صاحبنا في الرب. المهم المواعن نغسلوه. خوتي، غنبداو بعدا بهذا الحانوت، هذا هو الاول. دخلوا بعدا نشوفوا شنو كاين. ها هو اي القاع. خمسين البيض هو الاول، ياك اي تا جيب المناض. اليوم ما تاكل على ايوب. وصلتوا عليه، يا رب الله. خوتي، هو صاحبي.